يونس؟ هاي. ده حرف ايه؟ ألف. ألف ايه؟ ألف أرنب. برافو. احنا النهارده هنتكلم عن الأرنب، صح؟ الأرنب ده حيوان ايه؟ الأرنب ده حيوان ايه؟ برافو. مناخيره؟ لا، مناخيره صغيرة. مناخيره ايه؟ ودنه ايه؟ برافو. ودنه ايه؟ برافو. الأرنب ده بياكل ايه؟ خضروات. وايه كمان؟ برافو. اسمها ايه؟ برافو. لما يبقى في أرنب وأرنب وأرنب تبقى مجموعة أرانب. تبقى مجموعة ايه يونس؟ مجموعة ايه يونس؟ برافو. give me 5.